عندك ضغوطة مضايقاك ومش عارف تعمل شغلك كويس وأحرجتك وسط زمايلك. طب هي ايه أصلا الضغوطة دي وبتحصل ليه وأعالجها ازاي؟ الضغوطة دي في الغالب بتكون حاجة حميدة وسهل التغلب عليها، والضغوطة دي ليها أسباب متعددة، منها انتفاخ المعدة وده زي اللي بيسببه المشروبات الغازية، أو تناول مشروبات ساخنة ثم تناول مشروبات باردة، أو الاستحمام بماء ساخن ثم ماء بارد، أو تحدث بسبب التغيرات المزاجية مثل الضحك الشديد أو الضغط العصبي أو الإثارة، أو تحدث لأسباب متعلقة بالجهاز الهضمي أو الجهاز العصبي أو مشاكل في القلب أو مشاكل في الحلق. والضغطة دي ممكن نحاول نعالجها بأشياء بسيطة قبل تناول الأدوية، مثل جذب اللسان أو تحريك اللهاه بملعقة، أو أكل ملعقة صغيرة من السكر المجروش، أو حبس النفس، أو العطس، أو الشهقة، أو التنفس داخل كيس، أو تدليك الشريان الموصل للدماغ، أو لصق الركبة في الصدر، أو التجشؤ. واحنا في الصيدلية نقدر نعالج الضغطة بأكتر من دواء زي الكلوربرومازين، وده أكتر دواء بيستعمل الموست يوزد، ويستعمل بتركيز من 25 ل 50 ملي جرام عن طريق الفم. ومن الأدوية المستعملة أيضا الميتوكلوبراميد اللي هي حقنة البرمبران، وأيضا حقن مضادات الترجيع زي الزفران والدانست. ومن الأدوية التي يمكن أن تستعمل أيضا في علاج الضغطة أدوية مضادات التشنج زي الفينايتوين والكربامازيبين، وأيضا الأدوية البنزودايازيبين زي الدايازيبام واللورازيبام. ويمكن أيضا استعمال الباكلوفين أو الجابابنتين أو الجنرال أنستيزيا. لو عندك شركة أو منتج وعاوز تجذب العملاء وتعلن عنها، تواصل معنا الآن.